قررت اني اعيش يوم كامل مثل ايرلينغ هالاند. يلا نشوف كيف بيعيش. اول شي بفيق على الساعة 6:30 الصبح، وبعدين بيشرب على الريق كاسة مي دافية مع عصرة ليمون، وبعدين بيبدأ بتمارين اللياقة مشان شد الجسم، وبعدين بيعرض جسمه للشمس لمدة ربع ساعة مشان ساعته البيولوجية، وبعد ما يخلص كان بيروح بيفطر بيض مسلوق مع خبز اسمر، وبعدين بيروح بيجهز حاله وبيجهز شنطايته مشان يروح على تمارين النادي. بسم الله، ويلا نروح مشان نتدرب طابة شوي. يلا، على فكرة هذا الملعب مجاني. يلا بسم الله، خلينا نجهز حالنا مشان نتدرب شوي. وهلا يا جماعة صرنا جاهزين. بلشت بال shooting لانه هالاند كتير بيتدرب على الشوط. وطبعا هالاند كان يتدرب على الرأسيات. وهون عبد الرحمن حب يورجيكم القليل من مهاراته. يا سلام عليك يا ابو، يا سلام يا سلام، الله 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 الله. وبعد ما يخلص بيروح بيشرب مشروب فيه بروتينات، وبعدين بيتغدى رز ودجاج او لحم، وبعدين بياخذ قيلولته المعتاده بعد الغداء، وبعد ما يخلص بياخذ شوي من وقته مشان يستمتع. وبما انه هالاند كان دائما ياكل جزر، فكنت عم حاول اكل جزر على مدار اليوم. واخر شيء لما تصير الساعه 8:30 هالاند بيبعد عن اي اشعه او موبايلات، وبيخلي الانوار حواليه خافتة مشان يستعد للنوم، وبيقعد شوي بعدين بينام على الساعه 9:30.